المهم خوتي انا دابا غادي نصور لكم سعيد كاسبير الفيديو ديالو كيفاش يفيق في الصباح اليوم الجمعة، والله يسهل عليكم. يلا تحية. خويا السميني تحياتي خويا دريس. العز باش ندير كيفاش البداية ديال الفيديو كيفاش. المهم العز شي تحية وشي dédicace ليا العز. ها هو سعيد غيدوز الموسيقى شي ضروري يدوز الموسيقى. كيفاش؟ المهم سعيد كاسبير تيهضر على شي واحد شي كيتيفيق سعيد كاسبير. قول لي النمرة ديالك صوني لي عندك ولا صوني المكتب ولا المشروع ديال سعيد خدام. تحياتي درب ما بين ناس الحومه الاطلس. تحياتي عمر الطعنيني 14 عام هو في الغربة في الطاليان. تحياتي لخونا اللي تيضرب تماره 7 صنايع والرزق ضايع. هادو مولود اطلس والبوشين d'origine. ها عمر الطعنيني راه كيما قال رشيد مجلخ هذيك الكلمة بالطاليانيه، هو عمر يقول لكم شي كلمة بالطاليانيه باش تعرفوا واش كان في الطاليان 14 عام ولا لا. شي كلمة تسلم على خوتك المغاربة بالطاليانيه خويا عمر. الطاليانيه قول لي شي كلمات بالطاليانيه. الصومالي بوادي لما Voglio andare via di qua, voglio andare in Italia. Ciao. Ciao. عمر 14 عام هو في الغربة ودابا هو كيفاش يشوف الوضع هنايا. تحياتي الرجال، تحياتي صاحب الوالد الله يرحمه، هذا راه عزيز وغالي الاول خوتو لعائلته. راه عنده واحد الاخ اللي تيدير نضاضر، هو يوسف، يوسف عزيز عليه الوالد، انا كتجبدني هو ومحمود عزيز الحمد لله والله العظيم. تحياتي الرجال اللي ما تيتبدلوش يبقاو صباغتهم العز وكل شيء. وتحياتي ولد بوشين، هذا راه فيما حطيتوه تيحفر، يعني راه كيما قلت لكم 7 صنايع ورزق ضايع، وباقي الحمد لله الوضع. وقصتنا اليوم على سعيد كاسبير، كاسبير باقي تيتخارب مع داك العظم، فهمت اخوتي؟ وساعد تسمعوا لكم ولا بالليل. وتحياتي لكم و adiós amigos. سميني راه قبيلة راه هو اللي عيط ليا في الاول باش كنحط طوموبيله باش يجي يشوف المحل ديالو. انا ما دزتش، شفت السيمو خويا ما دزتوش، ما قدرتش ندوز. تحياتي الرجال، تحياتي للسميني خويا دريس. خويا شي كلمة، واش تعرف سعيد كاسبير شي كلمة في حقه؟ حقاش اليوم ريبورتاج عليه. كاسبير مسكين الله عمرها دار وتزرف مع دوك الناس، ما عنده ما يدير مسكين. تحياتي خويا اللي دارها له الله، ما عنده ما يدير. هادشي هو اللي كاين خويا. تحياتي الرجولة اللي دارها الله، الله يحفظك. وندخلوا نخلي لكم مفاجاة ونشوفوا الناس كيفاش عيسولوا على سعيد كاسبير. كاين معنا عبد الوهاب، عبد الوهاب الصباغ وسرغيني حتى هو في الاصل. شي كلمة في سعيد كاسبير، اليوم عنده فيديو ديالو، شنو تعرف على سعيد كاسبير وشنو تعرفوا؟ واش تعرف سعيد كاسبير ولا لا اخي عبد الوهاب؟ ما تعرفوش. هذا ما تعرفوش اخويا عبد الوهاب، ما تعرف سعيد كاسبير اللي طيحوا الروح في الخبازه مساكن مشاو ماشي هو في ريميجا. المهم تسمع بكاسبير شنو تيقولوا عليه وشنو يعني ما تعرفش حق، راه مريح فيها منظره ومريحه دابا الليلة باش تشوفوا اخويا عبد الوهاب ماشي مشكل، فهمتي؟ تيقولوا لك بانه السجين قاري وواحد السجين. اخويا سي محمد سعيد كاسبير كبر مني promotion كبيره، ما نعرفوش. بصح يعني كنتي شحال دابا عندك من العام اخي عبد الوهاب؟ دابا انا عندي 31 سنه. 31 سنه كنت عندك واقيلا تما ديك الساعة شي 10 سنين ولا 9 سنين، راه ما تعقلش عليه. ما نعقلش عليه، كنعرفو قلت اللي ولد الحومه طايب. الله يحفظك اخويا سي محمد، قلنا شي شهادة سعيد كاسبير. ندير القصة ديالو في القناة ديالو. وانا غادي ندير دابا vlog وكلمات كذا، وحقاش الناس عزيز عليهم العفوية ديالي كيفاش غيطلع الفيديو، غادي غيطلع هو هذاك ان شاء الله باذن الله بهذا الاذان هذا. وتحياتي خويا عبد الوهاب اللي مقاص العز اخوتي، الله يحفظك الله يعز بك. المهم هذا هو عبد الوهاب. ديال الوينرز اللي جا من كازا جابو سي محمد. العز اخويا، الله يحفظكم خوتي حلاله بويز، تحياتي لكم كاملين. المهم عبد الوهاب حتى اللي بغى شي واحد يصايب الصباغه القبص كدا تيصايب البارطماتش، تحياتي لكم. هذا راه هو السمين اللي تيعيط تيغوت، سير فرعنا راسنا. ها هو هذا اللي دعا معكم في الشتا، عقلتوا الفيديو ديال الشتا يعني اولاد بوشين، هذا راه شي روبيني شي لعيبة. هذا خويا الرجولة عزيز ديالنا، هذا راه سميت با عزيز، راه والله هو عبد العزيز. voilà حقا سميت با الله يرحمه، راه عزيز عليا. هذا راه الاطلس ديالنا، راه اللي كبر مع محمد، هذا الارشيف ديال الكحل ابيض ديال فريد الشرقي وفاتن حمامه. وهذا خويا عادل، هذا عادل الرجولة، يعني الناس اللي تما اللي قاصاو في هذه البلاد هذه وكذا، وسهل عليه الله باذن الله. فهمتينا خوتي، سهل عليه الله ومشى الغربة هو رجا وما تيدوش خوتو وما تيدوش حتى شي حاجة، ومشى جاب لي بنتي. انا voiture، حنا ما بقاش نكذبوش على عباد الله، فهمت؟ يا ميلانو. وفي هذا الفيديو سبحان الله هما راه ما عارفينش، راه هضرت عمر الطعنيني بالطاليانيه، راه يعني هذا الفيديو تهضر بالطعنيني. اليوم اخويا عادل الموضوع ديالنا سعيد كاسبير، وانتم كما ولاد البلاد شي كلمة في حق سعيد كاسبير خويا عادل. غني عن التعريف، دري ولد البلاد وقاصه تا هو وكتب له المكتوب. انسان دابا ولا انسان واحد اخر وتبدل، والحياة هي مكاتب تتوقع اي واحد. الله يحفظك خويا، هذا راه الحومه الحياة ديالو، الحومه كامل. الله يعز بك. هذا هو خويا عادل. ايوا خاي محمد، انت تدير هاد المواضيع للناس اللي الله يحفظك خويا، والناس اللي ولات دابا مزيانه في الحياة ديالها، ونشكروا الجميع. الله يعز بك خويا دريس، تحياتي للناس. الله يحفظكم ليا ولاد الشعب. تحياتي خويا عبد العزيز. خوت شي كلمة خويا عبد العزيز في حق سعيد كاسبير. واخويا هادشي اللي سمعت انايا راه مزيان، يعني الرجولة وكن راضيا. ما كاينش شي واحد ما تيدوش عليه شي حاجة خايبة، ضروري. الحياة فيها قال لك الله عز وجل ما حب عبد تيبتاليه، هادشي اللي كاين. وواحد المرحوم غادي نجبدوه دابا يا ولد بوشين اللي وقعت ليه الروح مع عادل الجزوريه من الدواء وقرقوبي، اللي هو عبد علي الله يرحمه، في هذا النهار وفي هذا الاذان وهذه الوقفة ديال الجمعة، الوقفة الجمعة هذه، والله يرحم جميع امواتنا والله يطلق السراح جميع المساجن. يعني عبد علي وزهير الشيطان الله يرحمه، يعني شي ناس فهمتي اللي كبرنا معاهم، يامات الفيديو، يامات الكاسيط، يامات بوديه، يامات خالد الدزايه. وهذا راه الفرده ديالو ما كاينش حسين ود رحمه، فهمتي اخويا؟ راه حسين ود رحمه تيكون ديما الفرده ديالو مريح هنايا، ولكن ما كاينش راه شوية ليه. يعني الخوت اللي فهمتي، وراه هادي هو حي الاطلس، راه ما تيدوزوش بعضياتهم. يعني الاطلس هز ال drapeau ديال البوشيين ديال افكا، فهمتي؟ يعني الناس قراو بالخلدون وفي خراويزمي اللي قرات فيها لطيفة رقفت، وحنا انت البريريد والجو عائلي وكل شيء مكونيكتي. خونا راه النجار و plombier هذاك تيقلب عليها، فهمتي؟ خدام تيقلب على نهارو وكذا ومدبر على راسو. تحياتي لكم خوتي، انا غندخل دابا لداخل ومفاجاه ما نعرفش شكون القرقد باش واحد جابد فردي مقده. المهم تحياتي لكم خوتي. خويا العشير، السلام عليكم الخوت كاملين. هذا vlog، هذا راك داخل معنا ليه. المهم تحياتي لكم كاملين، هادو راه تاهم ولاد بوشين ولاد الاطلس كاملين، ولكن العز نصر. شي كلمة في حق سعيد كاسبير اليوم الفيديو ديالو، تعرف سعيد كاسبير شي كلمة الحق، وهنا الرجال تيبانوا. انت الاول بداو معاك اخويا. خويا السيمو ما كنعرفش سعيد، تعرف كاع انت. الله يرحم blogger في المغرب هو انت. الله يعز بك كما قال عبد الوهاب. تحياتي خويا والخوت هادو راه من صغر بوهم عشيرهم. واش تعرف سعيد كاسبير ولا لا؟ خويا كنعرفو كاع انت. الله يرحم الوالدين هادو راه يعني ملي كانوا باقي يعني سعيد كبير بزاف. تحياتي الرجولة والعز. خويا السيمو احسن يوتيوبر في العالم هو اللي تنعرفو. تحياتي لكم خوتي، تحياتي لخويا شي كلمة خويا. واش كاسبير اخويا؟ هذا راه ضارب الحبس. سعيد كاسبير اللي مشى مع فريميجا واللي مشى مع البوشي اللي مشى ب 25. بحال مسكين شوية دابا. لا لا راهو مريح فيها ماندا، راهو مريح فيها. سعيد دابا تيبيع 20. انا تنعرف كاسبير اخويا كان معايا الصيف هذا في البحر، شدو عبيدون والبوشيين. ما جبنا لا صداع لا والو، فهمتي؟ لا حنا قلت لك واش تعرف الكبير عنده دابا شي 45. اللي شدو عبيدون. لا صافي خليها حتى تما، خليها حتى تما. شي dédicace لخوتك شي عشران قولها ماشي مشكل. شي تحية لشي ناس تتعرف. هذا الشيء راه غادي يدوز في اليوتيوب. نشكر الناس كاع اللي عزاز عليا ولاد حومشي ولا famille اللي حدايا. العز الله يخليهم لك والله يرحمهم. الله يحفظك. امين اخويا. شي كلمة اخويا بالحق. وفي اليوتيوب تابوناو معنا. تحياتي لكم. شي المغاربة كما قلت لكم ها هو الصانع ديالنا ديال الاطلس، شي هذا الموتور خاصكم تشوفوه من الاول كي كان، وهو دابا على النص ديالو، ومن عيكمل نوريكم كيفاش غيتحرك هذا الموتور. وكان هذا الموتور اخوتي المغاربة la ferraille، هذا هو المعلم ديالنا، هذا هو اللي ركبت على ديك، ها هو العشير، هذا هو اللي ركبت اخوتي على الموتور ديالو ال vitesse كحل، راه هو الشيه، وها هو كيفاش غيكمل لكم هذا. شو الخدمة، شوف الصنعة، شوف شوفوا حنا عندنا الصنايعه ضايعين، اللي في المانيا فرنسا السويد الانجليز تتاخذوا الفلوس باردة. شوفوا الصناعة ديال بصح، وفي الاخر يعطي 100 درهم. شوف جمع لي موتور قدو قداش، وملي تمشي la ville ولا الرباط يقول لك 40000. ها انت متواضع لله، الحومه وال matériel، وما نساوش ال électricien ديالنا. ها هو ال like خوتي كاع شي عزاء مرحبا. والمضاربي ديالنا ها هو، ها المحل ديالو، يا ما تبواو يا ما طاحونه ديال الزرع والعائلة الشريفة. ها انت خوتي والموتور، ونوريكم الموتور vitesse والاخ ديالو. ها شو الصناعة التقليدية. ها انتم خوتي هنا بغى يصايب هذا الموتور بالعيبات. ها انتم خوتي اي حاجة داك الشيء راه تهضر خوت، هذاك اللي شتي تيجمع هو الموتور اللي درت به كوميديا. ها هو الدردوك اخوتي المغاربة، وتسناو الكماله. تحياتي لكم، تحياتي للماطريه العز ونصر. السلام عليكم، هو سعيد كاسبير خوتي تيتوجد في ياماندا حاليا. قبيلة راه الناس شافوه في ملي كان طالع مع اسامة الطالبي في الكاتكات، كانوا غاديين للسوق الحد يقضيو شي غرض. والمهم هو دابا رجع بالليل وغادي يقول لكم شي كلمة. سعيد مرحبا بك خويا سعيد. السلام عليكم، وتنحيي بحرارة الاخ سيمو على هذا المجهود اللي تيقوم به. تيبغي يقرب لكم بزاف الخطوات، وهذا حب ديالو الكبير للجمهور ديالو. ونعاود نجدد تحية للجمهور، تحياتي لكم. الاخ سيمو هذه المسيرة ان شاء الله الله يوفقه، ونطلبوا من الجمهور ديالو يكون جنبو ان شاء الله. وهو اللي الحديث بقية، هو الكلام بزاف واللي الحديث بقية. ما ملائمش الجو باش نطرحوا بزاف ديال الاسئلة وباش نقربكم مني ونتقرب. هو الجمهور اخويا سعيد تيسولك شحال دابا انت في المدة اللي عايش على برا ديال من خرجتي من السجن؟ دابا مده ديال 5 سنين. 5 سنين. قلتي للناس شي ناس قلتي بانك مشيتي للراعي اللاحقة على حساب باش يتعاون. اللاحقة ولدي داك الشيء انا كنت نمشي عندهم فعلا، وحاليا دوك الناس ما منهم والو. دوك الناس يقول لك حنا محطوطين هنا، يعطيونا نعطيوكم. وانا تنحمل المسؤولية، تنحملها للدولة. الدولة ما قايماش بالواجب ديالها. ونعاود نوجه للجمهور المغربي بان داك الشيء اللي تيشوفوه في التلفازه غير كذوب. تيبينوا واحد الفئة وتيبينوا الملك عطى لواحد الفئة، والناس تتوهم بان راه الملك تيدعم جميع اي واحد خرج من السجن. وبالعكس الناس مكرفصه. حنا تنشوفوا بنات في الرعاية تيبكيو وحاملات، وكاين بنات اللي والدات وتيطلبوا العمل وما كاينش اللي ياخذ بيديهم. وعلى سبيل المثال انا مثلا 5 سنين دابا وانا متبع عندهم، وشرحت لهم الوضع ديالي و قلت لهم اودي بان انا راه مزوج وكاري و25 عام ديال السجن وخديت 3 دبلومات في السجن، وحاليا ما 5 سنين ومازال ما عطاونيش حتى حسن السيرة. وديما نفس الموال، فين ما تمشي عندهم تيقولوا لي هاد المرة انت راك مكلاسي الاول، اصبر اصبر، ولكن الصبر شوية قاصح، surtout مع هاد الفترة هادي وهاد الغلاء في الاسعار. والكل تيعلم بهاد الشيء. هاد الشيء ما يمكنش الانسان واحد مثلي مثلا اللي غادي يقاوم وغادي يسير الوضع وهو ما خدامش. دابا الحالة الاجتماعية واش خدام ولا ما تدير والو اخاي سعيد هاد المدة؟ دابا حاليا الحمد لله تنبيع شوية ديال ال dessert، وتا الناس المعنيين مالين فينا تيصيفطوا لنا القايده. عطاوك شي حانوت؟ خليني نكمل الكلام الله يرضي عليك. واخا خويا سعيد خذ قلت لك الحمد لله هاد الايام المعنيين تيشوفوا من حالنا، مرة مساكن تيصيفطوا لنا واحد القايده تدي لنا السلعة ديالنا. بغاو يخرجوا علينا حنا، حيت جات واحد القايده دات لي السلعة ودات لي الطابله ومن مشيت وتبعتها وما عرفتني خارج من 20 عام ديال السجن وقالت لهم هاد السيد ديروا معاه مزيان، ومشات هذيك القايده وجا قايد اخر حتى هو ودا لي السلعة ديالي. وفين ما تنمشي للرعاية نفس الموال. انا ما تنطالب شي واحد ولا شي محسن، ولا حنا كاملين محسنين. انا اللي تنطالب الناس يحلوا عينيهم بان حنا راه في دولة الكذوب ماشي دولة الحق، وراه ما كاينش الحق، الحق عند الله تبارك وتعالى. ونطلب من الخوت اللي تيتهوروا، وبالنسبة للشباب نصيحة لهم، قلوا شوية من التهور. راه كاين اللي غلط واحد الدقيقة ولا انفعل في واحد ربع ساعة وقيلا يندم على عمره كامل. اما دولة الحق ودولة القانون، حنا ماشي في دولة الحق ماشي في دولة القانون، وما تنشوفوا والو. عباد الله تتعذبوا. على سبيل المثال الاخ سي محمد بن تازوت هو حاليا باقي دابا تيقبع في الزنزانة ديالو من بعد الخروج ديالو من 22 سنة، دابا 3 سنين هو باقي ساد عليه، ما كاينش اللي خدا بيدو. هذا اللي تيحفز باش نقولوا حنا بان راه ماشي في دولة الحق والقانون، وربما حنا في غابه ولا روضة منسية، ما كاين لا معنيين ما كاين. الجمهور بغى يعرف في الاول اخي سعيد شحال تحكمتي الحكم النهار الاول؟ لا داك الشيء مع المدة ماشي، ان شاء الله نهار ندير القناة ديالي ومرحبا بالجمهور. المهم واخا سعيد واخا تقمعنا حنا تنحترموك، حقاش انت هو السجين اللي قاري في السجن المركزي والناس استافدت منك. قاري حسيفه في السجن المركزي بيمن الدولة 2 حسيفات، بيمن الاولى اللي في السجن المركزي، وعاد نشوفوا الدولة حسيبات. الحسيبه الاولى السجن المركزي ديالاش؟ السجن المركزي هو اللي شوف هو الحديث طويل بالبابا. لا اسمع، الحديث طويل وخلي عليك دوك الناس اللي كانوا قباح مع شي ناس راه مزيانين مع ناس اخرين، والناس عجنات فين ما مشينا. وانت دابا اللي قصدتي قلتي السجن المركزي عندي حسيفه وحده وعندي في الدولة 2 حسيفات. اسمع دابا على المشاهدين غادي يسمع هذا الكلام هذا. دابا نقدم تحية للمشاهدين وللحديث بقية كما قلت لك، ونهار غندير القناة ديالي غنشرح للمشاهدين. المهم خوتي هو سعيد كاسبير، وكما قال لكم هذا الفيديو استاذ قرب حدانا الله يرحم الوالدين باش كاع الجماهير المغربية تسمع الصوت. المهم راه كاين البرد وديال بصح كاين في قنيطره والمغرب كامل. تحياتي لكم. المهم سعيد كاسبير عطاكم ملخص من الهضرة ديالو، وتحياتي ليه، وتحياتي راه تا هو مضروبة فيه حتى الجدر، والله يدير فيها الخير. وان شاء الله دابا تشوفوا فيديو انا ويا face à face و tête à tête، وغادي يهضر معكم، راه عنده بزاف ما يتقال. وتحياتي ليه، ويختم معكم بكلمه الاخرى. تحياتي للجمهور والله يهدي السيمو الله يهدي السيمو خونا، insista باش كثرت الحب ديالو لكم، تيطلب باش تكون واحد الكلمة اخيرة. ان شاء الله لينا لقاءات، وغيكونوا لقاءات ان شاء الله في مستوى. ربما نخفوا على بعضياتنا بزاف ديال الالم. وواحد الكلمة كان قالها الاخ، واحد الكلمة كان قالها الاخ سيمو ديال مدقوقه فيه مسكين حتى الجدر. حنا عارفين كاع الشعب المغربي مدقوقه، كل واحد كله كي جاته. تقول لك ما حاسب المزود ديال المخبوط به، الناس كلهم مدقوقه فيه. نحاولوا ان شاء الله نقربوا من بعضياتنا ونخفوا الالم على بعضياتنا. بزاف ديال المواضيع اللي نحاولوا نخليو الانسان ينسى الهموم ديالو، هذا فضل وكانه حسنه، وان شاء الله يكون الخير. نطلبوا من الله تبارك وتعالى الخير. وسمحوا لي اخوتي لو ودعتكم، ليلتكم سعيدة، ولينا لقاء ان شاء الله، وغيكون في الغالب مع الاخ سيمو ان شاء الله. ان شاء الله، حيت ولد الحومه ديالي وقريب ليا، وغالبا في المن هذا كل مرة نبداو حنا تنقربوا لبعضياتنا ان شاء الله. تندير القناة ديالي وديك الساعة مرحبا بكم. القناة كلشي غيدخل عند سعيد كاسبير، الساعة يعرف لها السمية ديالها. وما تنساوش التعاليق ديالكم في الاخر خوتي المغاربة، وكتبوا باش تكتبوا التعليق ديالكم، بغيتوا النمرة ولا شي حاجة كتبوها في التعليق، نعطيكم النمرة ديال سعيد. والعز بكم والدعم، ومازالين الناس رجال وعساكتي ما تيبغوش يبانوا في الواجهة. المهم تحياتي لك. المهم هادشي دوز في اليوتيوب خويا سعيد، مرحبا، قطع، الله يدير الخير. يلا ادريس هدر. السلام عليكم، تبارك الله على الناس قنيطره. اقلع الكلام، ما راه ما كاين لا حجر الصحة، حنا وجاده ما عندناش كورونا. الله يبعد علينا هذا الوباء. السلام عليكم، تبارك الله على خوتي، تبارك الله على خويا عبد الحق شويره. لا اللي ما يعرفه عبد الحق شويره، تبارك الله عليك، بيبا عليك خويا عبد الحق. كنسلم عليك بزاف بزاف، كي راك داير، الصحيحة ديالك، نعم الرجال. انا دريس فارينا وجده وجدي، تبارك الله عليك، الصديقة ديالك. انا واحد الانسان اللي كيعجبوني الدراري ولاد قنيطره الرجال، وغادي نذكر الاسم ديالهم باش اللي شفتو تقولها له، تبلغ له هذه الرسالة هذه. انا من الاصدقاء نتاع مصطفى العلاوي، سعيد كاسبير، بنانا حسن، خوه مراد، بوعبيد، سي محمد بن طازور، خوتي كلشي الدراري نتاع قنيطره. كاينين الدراري اللي نسيت على الاسماء ديالهم. انا خرجت في 2010، راه 10 سنين، تزوجت، عندي وليدات، زوج وليدات، بخير وعلى خير. خوتي يا ربي كنشوفكم راه كنتاثر شوية، كنتفكر هذاك الشيء ايامات المعاناة. واش غادي نقول لك اخويا عبد الحق، تهلاو لي في سي محمد بن طازوت، نعم الرجال، نعم الرجال. قول له الوجدي، الوجدي اللي كان في المركزي، اللي كان في ال premier، قول له اللي كان في السيلون ال premier، اللي كان صرالو المشكل مع الطيب، طيب اللي داروا لي القلب هو والزنفوري عبد الاله، داروا لي القلب وتكفصوا عليا، بغاو يديروا لي الدكاكه. المهم ما عليناش، الموضوع ديالنا ماشي هذا. دايما يتقال اخويا عبد الحق من هذاك الوقت ديالكم تاع الكره، وقت عاجبني اخويا في الكره، كانوا يضربوا لك 1000 حساب وحساب، كيبغيو يصيروا الماتش خويا جويره، يتكلوا كلشي على جويره. خويا جويره نستعرف بك، والله الا نستعرف بك، نعم الرجال، بيبا عليك. قول له هذا الفيديو يعطي لبن طازوت. اخويا هذا الفيديو هذا بينو لمصطفى، راني مسلم على مصطفى العلاوي بزاف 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 بزاف، من وجده حتى القنيطره، الشمال الجنوب، من الجنوب للداخل، من الداخل للشرق، كلشي الناس زينين وفي خاطر الرجال الرجوع.